هذا صاحبي ابيك، تفضل. هلا امير. طيب، شنو رايك تكمل دفاع صديقك اللي ما قدر يدافع عن عائشة مع عكرمة؟ تمام، انا يعني الواضح اللي بالروايات اللي عندنا احنا انه احنا تقريبا صار عندنا، يعني احنا حاليا 1400 سنة و40 هجري، 1440 سنة هجري، احنا كاسرين عينكم وقتلنا الحسين تبعكم وذبحناكم وكتلنا روسكم، ويزيد هو فخرنا، يعني خلص بكفي، يعني احنا صح، احنا 7 مليون يعني. لا يا ابن العاهره. اني كرفاض لك يا امام، هذا مين ولد الحرام. يفتخر انه هو قتل الحسين. والله بندق، شلون تفتخر تقول قتلنا الحسين؟ شلون انت تعتبر نفسك مسلم وتفتخر بقتل الحسين؟ لان هذا اصلكم. قندرة عليك وعلى ربك وعلى صحابتك وعلى نبيك وعلى كتبك وعلى مصاحفك وعلى انبيائك وعلى رسلك وعلى تابعينك وعلى مهاجرينك وعلى مشايخك، و10 قنادر على ربك وعلى ملائكته وعلى كتبه وعلى رسله، ولعن ابوك لابو حتى دينك العاهر.